السلام عليكم في فيديو جديد. إخواني أخواتي، في هذا الفيديو سنتطرق إلى أن رولي تومبوريزي اللي هو لا مارك إيكو SRM 91H اللي فيها بزاف ديال الوظائف، 10 وظائف خلينا نخدمو بهم في لي شيما على حسب لي بيزوان ديالنا. وكنخدمو بلا فونكسيون كنخدمو بلونطري اللي هي لا بوبين ديالو، ولا اس ولا لونطري اس. كما كتشوفوا معايا فهو هذا SRM 91H. يا اما كندخلو الطونسيون في A1 اولا اس، اولا كنديرو لي زامبيسيون في اس. وفي لاصورتي ديالو كاينه الكومان اللي هي 15 و16 نورمالمون اوفير فيرمي، و 18 هي نورمالمون اوفير. هذا هو الكونتاكت ديالو. وفي الشيما ديالنا داخله لينا لا 220، داخله لينا 220 هنايا في الديجنكتور، وخارجه لابواط، خارجه لهاد لابواط هادي، ولابواط مفرقه على الانتيريبتور. وكاين لو بوطون بوسوار في هاد الجهه هادي، يعني الانتيريبتور درتو على حساب A1 وبوطون بوسوار داخل اس. وبطبيعة الحال A2 راه فيها النوتر. وفي لاصورتي كاين 15 الكوما و 18 غادي اللومب اولا الكونتاكتور اولا على حساب الشيما ديالنا. وغادي نبداو بالفونكسيون الاولى اللي هي كنريغلو الفونكسيون الاولى هنايا هي A، وكنشوفو الفونكسيون اش كتعني من هاد هادي اش كتعني. كما كتشوفوا معايا كتعني بلي الا عطينا لا طونسيون في لا طونسيون للرولي كيجلس واحد المده تي اللي ديجا حققنا عليه، واحد المده تي اللي حققناها هنايا، عاد كيتيكسيتا. اون فوا تقطع ليه لا نومونطاسيون كيديزيكسيتا. وهكذا نديرو تجربه. دابا غادي نطلقو ها هو تيكسيتا. دابا ما تعطلش بزاف، غادي نزيد ليه شويه في لوطون. شوفوا دابا نعاود نزيد شويه. تسمع ليا شاد التليفون بواحد اليد وكنخدم بواحد اليد اخرى. من بعد ما زدت ليه شويه في لوطون دابا غادي تشوفوا معايا كيفاش هاد الليد هادي كتكليونطا، يعني كتحسب واحد سيرتان طو عاد كتكسيتا. كما شفتوا معايا غادي نعاودو التجربه. كتكليونطي هادي وكتشعل البوله بعد واحد المده اللي ديجا حققنا عليها. دابا غادي نشوفوا لا فونكسيون بي. نشوفوا لا فونكسيون بي، كنشوفوا لا فونكسيون بي هنايا. لا فونكسيون بي كتقول لنا بلي الا عطينا لها ليمونطاسيون كيتيكسيتا، وكيتيكسيتا واحد سيرتون طون كيقطع داكشي اللي حققنا عليه. واخا تخلي لا ليمونطاسيون خدامه. ندير واحد التجربه هنايا، ها هي خدامه كتحسب واحد المده وكتيكسيتا. غادي ندوزو لا فونكسيون سي اللي هي سي، يعني اون فوا كتيكسيتي للرولي كيحسب عاد تيكسيتا وكديزيكسيتا وتيحسب، يعني كتعاود هاد الفورميل. نعاودو راهو تيحسب وعاود تاني كيحسب باش يديزيكسيتا. غادي يعاود يحسب وهذا يعني كيبقى يطفى ويشعل. نشوفوا لا فونكسيون دي هي العكس ديال السي. السي كيحسب عاد يشعل، والدي كيشعل
عاد يحسب، يعني العكس ديالها. نشوفوا هي ملي حققنا دابا على حساب الدي. شوفوا كيشعل في البلاصه وكيحسب واحد المده وعاد كيطفى، وكيعاود تاني يحسب لي العكس ديال لا فونكسيون سي. نشوفوا لا فونكسيون اس انا مبقيناش كنخدموا بالاليمونطاسيون ديال الجولي، كنخدموا بالزامبريسيون ديال اس، يعني هاد لونطري اس، هاد لونطري اس هادي دابا كنخدموا، يعني الاليمونطاسيون كتبقى دايزه ليه توجور، كنخدموا بهاد اس هادي، كنطلق لي زامبريسيون من البوطون بوسوار ولا لي كوميتاتور. يعني نقلبوا دابا ال اش كيقول لنا، يعني ملي كنطلقوا لاليمونطاسيون للجولي هو خدام، تتقول لنا يعني اون فوا كنبركوا على البوطون بوسوار، اون فوا كنبركوا على البوطون بوسوار كتاكسيتا، وملي نطلقوا البوطون بوسوار كتبقى ماكسيتا واحد سيغتان طون. نشوفوا دابا هي خدامه، يعني كيحسب وكيطفى. يعني محدي انا مورك على البوطون بوسوار، يعني هو راه ما تيحسبش، يعني مازال انا مورك على البوطون بوسوار هو راه ما تيحسبش. امتى كيحسب؟ امتى كنطلق البوطون بوسوار عاد كيحسب، ديك المده ويطفى. ندوزو لا فونكسيون اف. يعني لا فونكسيون اف واخا انا طلقت البوطون بوسوار هو كيحسب من الاول، يعني واخا طلقتو ولا ما طلقتوش كيحسب ويديزيكسيتا. نجربو اف، غنوريك هو كيحسب سواء بقيت البوطون بوسوار ولا خليته ولا ما خليتوش، هو تيحسب وغادي يطفى واخا انا باقي بوطون بوسوار في ماشي عكس ديال ماشي بحال يعني واخا ما كيحسب حتى كتطلق البوطون بوسوار. اف لا، ما سواء طلقتيه سواء خليتيه هو تيحسب. ندوزو لا فونكسيون جي. لا فونكسيون جي كتقول لك ملي كتعطيه لا بونسيون يعني ما تيحسب حتى كتطلق البوطون بوسوار عاد كيحسب. نجربو، يعني بقيت مرك على البوطون بوسوار وما تيحسبش حتى كنطلق وكيشعل وتيحسب. فوا كنورك ما كيحسبش حتى كنطلق ديال البوطون بوسوار عاد كيحسب. ندوزو لا فونكسيون اش. نشوف هاد اش اش كتقول. اش يعني كيحسب اون فوا كنركو على البوطون بوسوار كيحسب. نشوفو ها هو تيحسب كتشعل حتى كنطلقو على البوطون بوسوار وعاود كيحسب، يعني تيحسب ملي كنمركو عاد يشعل، وملي نطلقو البوطون بوسوار عاد كيحسب ملي كنمركو على البوطون بوسوار وتيكسيتا وما كيتزيكسيتا حتى كنطلقو البوطون بوسوار وعاد كيحسب نفس ديك المده هادي. نعاودو التجربه ديالها، يعني كنورك كنبقى يدي مورك عليه في البوطون بوسوار وهو تيحسب شعلاتي باقي انا يدي مورك، يعني امتى غطفى حتى كنطلق يدي على البوطون بوسوار وعاود كيحسب ديك المده عاد كيطفى. ندوزو لا فونكسيون اي. لا فونكسيون اي هي كتشبه لحد ما التيليريبتور. الناس اللي عندهم الكتريسيتي دو باتيمون، التيليريبتور شنو هو التيليريبتور؟ يعني كنورك عليه كتشعل كنحيد يدي ما كطفاش
حتى كنعاود نوريك عليه. يعني ما فيهش ما كيحسبش هو هنايا، تيحسب والو، ما كاين لا مده لا والو. وركتي عليه تتشعل، ما كطفى حتى تورك عليه. يعني تيلي ريبتور اللي كتستعمل في الباطيمون ولا. كندوزو لا فونكسيون جي. لا فونكسيون جي كتقول لنا كتخدم دابا كنخدموش كنخدمو بلا ليمونطاسيون. يعني بلا ليمونطاسيون سوا، يعني غيطلق ليه لا ليمونطاسيون، كيحسب واحد المده هادي وكيعطيك واحد لامبيسيون عاود كيحسب وكتشعل وكتطفى. يعني كيدير غير ديك لامبيسيون اللي كيدير وكتطفى. يعني بحال هنايا دابا كيحسب واحد المده وكيدير ديك لامبيسيون وكيقطع. يعني كتعاود تعطيه وكيحسب وكيدير ديك لامبيسيون وكيقطع. يعني هاد كاع الوظائف اللي كاينين في هذا الجولي هذا. وكتختار انت اين وحده فيهم اللي خدامه ليك في الاجتماع اللي عندك وكديرها. يعني هو ماشي شي حاجه صعيبه، سهل في المتناول. وشكرا على المتابعه.